أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الدرس السادس عشر تشديد بعد الحروف المادة Lesson number 16 The practice of تشديد after حروف مادة بسم الله الرحمن الرحيم ضاد ألف لام مد فتحة ضال لام فتحتين لن ضالا دال ألف با مد فتحة داب با فتحة ب داب تا كسرتين تن دابة حاء ألف جيم مد فتحة حاج جيم فتحة ج حاج كاف فتحة ك حاجك حاء ألف جيم مد فتحة حاج جيم واو ضمة جو حاج كاف فتحة ك حاجوك لام فتحة ل ضاد ألف لام مد فتحة ضال لضال لام واو دملو لضالو نون فتحنا لضالون واو فتحة و لام ضاد فتحة لظ ولظ ضاد ألف لام مد فتحة ضال وللضال لام يا كسر لي وللضالي نون فتحنا وللضالين همزة فتحاء تا ضمات آتو حاء ألف جيم مد فتحة حاج أتحاج جيم واو نون مد ضمة جون أتحاجون نون يا كسرني أتحاجوني واو فتحة و لام ألف فتحة لا ولا تا فتحة ولا حا ضاد مد standing فتحة حاظ ولا تحاظ ضاد واو ضمة ظو ولا تحاظوا نون فتحة ن ولا تحاظون واو صاد فتحة وس صاد فا مد standing فتحة صاف والصاف
fa standing fatha fa. والصافة تا كسرتي والصافات جيم ألف مد فتحة جاء همزة فتحة جاء تا صاد كسرة تس جاء تس صاد ألف خا مد فتحة صاخ خا فتحة خ جاءت الصاخة تا ضمة جاءت الصاخة فا فتحة فا همزة كسرة إي فإي ذال ألف فتحة ذا فإذا جيم ألف مد فتحة جاء فإذا جاء همزة فتحة فإذا جاء تا طا كسرة فإذا جاءت طا ألف ميم مد فتحة طام ميم فتحة ما فإذا جاءت الطامة تا لام دمة فإذا جاءت الطامة كاف با دم كب را standing فتحة را فإذا جاءت الطامة الكبرى ضالا دابة حاجك حاجوك لضالون ولا الضالين أتحاجوني ولا تحاضون والصافات جاءت الصاخة فإذا جاءت الطامة الكبرى